هذا ما شاء الله على 9 ريوق روتي تطقطق الجرس اللي عندنا. تبو الريوق ها؟ هذا لو يجيش الريوق شو يسوي فيه؟ ولك ياكل الطاولات والكراسي وكله. شنو ايش لابس تكفى؟ لابس شيء عاد ولا؟ هذا صدق ولا اورجانيك ولا طبيعي؟ لا بس شكله جسمه مبين اوبر. ما ادري ايش ياكل هذا، ياكل سماد فوتوشوب تكفى شنو هذا؟ حولني ها؟ حولني الفيلم. والله صدق. لا الفيلم للبيع انا ما انشره. تكفى ايش لافين هذا؟ كم طاقة خام يشيل؟ وتبوسه ومسلم. اي لا زين هذا حرس وياه. يصورون وياه كنا ولك طالع الياه اختفت يمه. شنو هذا؟ عطوت لا ياكل. اي كنا يلعب ما ادري شنو. يلعب اتيل كنا قبل. يلعب طوبه. ما شاء الله خيمة 4x4. هذا شنو يهدمون فيه اطواف شيء؟ هذا يحطون في الزلمه. اي مصارع هذا الطوق وياه هذا شوف شال الطوق ماله. هذا طوق تحطه برقبته بصدره شوف وين ها شوف بعد شرطي تكفى يعني حاطين تكفون علمون شلون شرطي انت يعني بتحميه ولا هو يحميك يا شرطي؟ والله الشرطي فقير. زين معطينا مقفاك ليش يعني؟ افتر شي ما شاء الله والله. كم هذا 60 بوصه شكله ظاهره. هذا تحط عليه ظاهره تلفزيون بلازما شكله يشيل رسيفر يشيل. هذا هو كبت امي. تعرف سالفه كبت امي؟ هذا هو الحين لو انت تشيل البرده اللي عليه يخر فلوس. لا مع الكريسماس ما شاء الله كبر الثريا. هذا اليوم تاريخ اليوم كم تاريخ اليوم 19 صح؟ صور هات صورني. اصورك وياه؟ لا تروح والله ياكلك. يلا خلاص. روح وقف اصورك من هنا ادز لكم صور هذا ما تدزها لي انت ادري فيه. صور هذا فيديو ها؟ فيديو يلا روح بوسه इसी वाले जो गेस्ट हैं वो मेरे दोस्त को निकलने नहीं दे रहे, उसके साथ बिजनेस बना रहे। सर प्लीज एंटर हो जाओ ना। बस ठीक है सर। मैं आगे पीछे आगे हाँ सर والله بخنطة الحين. هذا مصارع يا جماعة. هذا يا جماعة مصارع كان يصارع في حديقة الحيوان. يا سلام يا سلام يا سلام. ترى في خاصبات شكله يعني من كثر. شوفوا هذا المعجبات ولا ياكلكم ياخذ لكم تيك اواي هذول. بس خلاص الحين وين يروح؟ هذا شنو ياكل؟ الريستورانت هذا ياكل وين خلوه